السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنتمنى انني نلقاكم هذا الفيديو ديالي في احسن الاحوال ان شاء الله. واليوم جيت نقدم معكم واحد الطاجين اللي كيجي طاجين ساهل ورائع في المذاق وفي متناول الجميع ان شاء الله. جربوه غادي يعجبكم ان شاء الله. كيجي لذيذ وساهل في التحضير. غادي نقدم معكم المكونات اللي هما واحد مطيشه انايا شلطتها، وشويه الزيتون والحامضه مصيره، شويه ديال الربيع والعطريه، شويه د الملح، شويه د البزار، شويه د التحميره. نتوما كديروا العطريه اللي بغيتو، انا اكتفيت بهاد العطريه فقط. كنحتاجو طبيعه الحال الزيت. شعلت على الطاجين ديالي كيسخن، درت فيه بصله وحده مشلطه. كنضيف دابا الزيت على البصله ديالي، كديروا القياس اللي بغيتو بحال هكا. ناخذ معلقه. صراحه الطاجين كيجي ساهل ولذيذ، جربوا غادي يعجبكم. دابا درت البصله ديالي وضفت عليها الزيت، غادي نخليها تقلى واحد شويه، ومن بعد غادي نضيف المكونات الاخرين. هانتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما تقلات ليا البصله ديالي مع الزيت، دابا غادي نضيف العطريه. ما درتهاش في الاول حيت غادي تحرق ليا البصله بالتحميره ولا العطريه، خليتها غير تقلات مع الزيت عاد ضفت العطريه. كيف ما كتشوفوا بحال هكا كنحرك البصله ديالي باش تخلط مع العطريه بحال هكا، ومن بعد كنضيف مطيشه اللي قطعتها صغيره شلطتها. كنقاد في الطاجين ديالي بحال هكا. كنضيف الزيتون. صراحه الطاجين كيجي واعر ولذيذ، كنتمنى منكم تجربوه لانه كيجي ساهل ولذيذ بحال هكايا. كنضيف شويه د القزبر، غنضيف شويه ونخلي شويه نديرو في الفوق ديال الطاجين بحال هكا. كنحاول نقاد ونقص على الطاجين ديالي. دابا من بعد ما تقلات ليا البصله غادي نقص عليه باش يطيب بعد النهار هاد البصله ومطيشه بحال هكا. كنغطي عليهم حتى كيطيبوا. عاد كنضيف علبه ديال الطون ديال السردين. انتما كيف ما كتشوفوا الطاجين ديالي من بعد ما طابت ليا مطيشه والبصله والربيع اللي درنا والزيتون. دابا غادي نضيف العلبه ديال السردين ديال العلبه. دابا غادي ناخذ واحد المعلقه غادي نقطعها وغادي نكبها في هاد الزلافه باش نعزل الزيت بوحدها. والحوت بوحدو. صراحه كتجيني هادي واعره الا بغيت نحلها، كنخاف انني تقطع ليا يديا بحال هكا. من بعد ما قطعتها وخويتها في هاد الزلافه، دابا غادي ناخذها فيها الحاره. غادي ناخذ دابا السردين ديالي، غادي ندير ليه بحال هكا طاجين بحال هكا. كنضيف هاد الفلفلات صراحه الطاجين كيجي
كنستغناو على الزيت. اللي بغا كيضيفها في الفوق، اللي ما بغا بلاش. انا ما كنديرهاش، اكتفيت بالزيت اللي درت في الاول. كنزيد الربيع اللي بقى ليا، كنضيف الحامضه مصيره على هذا الشكل هذا، قطعتها على هذا الشكل هذا. غنغطيو على الطاجين ديالنا، ومن بعد غنتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديالو. وهو الطاجين ديالي كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى انه يعجبكم وتجربوه، لانه كيجي ساهل ولذيذ في المذاق وفي متناول الجميع ان شاء الله. وكنتمنى منكم تشتركوا عندي في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وديروا لي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم والاصدقاء ديالكم. وشكرا لكم والى اللقاء، وتسنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله.